السلام عليكم. عليكم، اهلا وسهلا. مرحبا. لاباس الحمد لله، الله يحفظك. سميتك شريف؟ عزيز نية، جيت من مدينة المحمدية، جبت معايا طابلو ديال الفنان جان تيت معروف وجبتو نعرف القيمة ديالو والثمن ديالو. وبشحال هو عندك ولا l'histoire ديالو؟ تقريبا دابا عندي فوق 10 سنين. كيفاش جاك؟ هذا ديال واحد الصديق ديالي كاين في الديار ايطاليا، كيجيب داك ال matériel يعني ديال الاثاث، كيجيب ثلاجات داك، وكان خدام من واحد l'hôtel وكيحط حدايا. عندي magasin، انا ما حكم عندي محل تجاري. درتي عليه شي ابحاث؟ عرفتي شكون هو؟ عرفت عليه شوية وعرفت على القيمة ديالو، صافي هادشي اللي. والجانتات كان عرفتو عاش في المغرب في 1930 حتى 1960، ومن بعد يعني كاين في فرنسا. يعني هذا un peintre français كان عايش في المغرب؟ كان عايش في المغرب في 1930 حتى 1960. ولكن ماشي toile هذه مخدومة على العود. على العود. هو généralement هاد le peintre تيخدم على العود، ما تيخدمش على عرفتي هو من الاصل ديالو؟ un français. هو افريقي. لا، ماشي افريقي، le tableau africain. Le nord d'Afrique. الرسام. français. الرسام اسمه كان افريقي. المهم المعلومات اللي عطاونا. رسام فرنسي. كان عايش في المغرب. عايش في المغرب وتيرسم paysagiste، كيرسم داكشي ديال المغرب، ديال le nord d'Afrique en général، واش فهمتي؟ ماشي هو افريقي، ماشي رسام افريقي، غير هو العود جديد. يكون 1950. Très propre، اجي تشوف. J'ai vu, j'ai vu. Très très propre. Mais avant, il peignait sur les cartons, sur les bois, sur les bois. Et sur. On a l'impression que c'est un lac en Normande. Non, non. Donc c'est un. Il n'y a aucune زعما prétention pour faire une copie ديال هذا le peintre parce qu'il vaut pas grand chose. Comme peintre français. اللي غيدير copie في هذا الحجم هذا بهذاك هاد la valeur غادي يمشي لشي peintre اللي معروف ولا شي حاجة. ماشي copie عليه، ماشي. على كل حال انا كنعقل بحال هاد الطابلوات. يبغي certificat. كانوا في الدار البيضاء. عنده certificat؟ لا، ما عنديش. في كناس وفي طنجه كان كيبيع هو البازارات هذا الرسام هذا. ديك الوقت المغاربة ما كيشروش الطابلوات. كان في كازا هو؟ كان في كازا وعاش في le nord du Maroc وعاش في le sud، وهو ما كانش يعني عنده شي قيمة في حياته. الطابلوات كيتباعوا في البازارات، ان ديك الوقت المغاربة ما كانش كيدخلوا الطابلوات للديور. الخمسينات والستينات. على كل حال هو الرسم ديالو مجهد، عنده التكنيك مجهده.